لو كنت هلا تقول مسيحي ومسلم، ما فهمت منك ولا شيء شرف. يعني شلون يعني مسلم؟ يعني دين المسلم بعرف احسن بالمسيحي، يعني مو هيك؟ انت شو بتعرف عن المسلم؟ يا اخي بعرف كل شيء، بعرف كل شيء هلا. طيب اعطيني نبوءة عن كتابك القرآن. ها؟ اعطيني نبوءة عن كتابك القرآن. ايوه. ما بتعرف؟ إيه، ما بعرف. على اساس انت بتعرف كل شيء. بعرف، بس دين الاسلام هي، اسمع والله دين الاسلام احسن من دين الاسلام ما في، بس اجوا عرب خربوا دين الاسلام، هاي بعرفها. اجوا عرب خربوا دين دين الاسلام. هو دين العرب مو دين الاكراد. ليش شلون؟ لانه لقد انزلنا القرآن عربيا لعلكم تعقلون. فانا كردي، انا شو دخلني بالعرب؟ انا عاقل. ايه انا كردي، انا ما بعرف عربي، ما بعرف احكي مع اله عربي، اصلي 5 ركع بالعربي، انا ما بعرف، انا كردي. يعني هذا تعرف على المسيحيين كل شيء، مو انت مو؟ شو؟ تعرف على المسيحيين يعني تفهم دين المسيحي كل شيء يعني مو؟ no، مو كل شيء. شلون؟ انا ما بعرف كل شيء. ايوه تمام صادق. شو سؤال ما بي؟ تمام تكرمشي دانك. دانك. كداري رنشتي؟ المانيا. كداري المانيا. نيزكا نوفا. انجيل بخون، انجيل تتخوزه انجيل بخونه. انجيل چی؟ خونه. طب انجيل يابا، ها؟ لا. اره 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 مديك مديك مديكي بس مناخ مديك. تتخوزه بخونه خبر مده. تتخوزه؟ تكوني مرة صار خاص بالشنو؟ اره هو مشتار متابعة ريكر. نوفي خو كنيا موقع بشينا زستارو بشينا. تمام صاد خوش و زور سباس، مع سلامة. مع سلامة، مع سلامة. أنا مو أنت من تي، أنا مو أنت من تي، ولا عربي غاور لنا خنوال بداري. يسوع المسيح خديا، يسوع المسيح تشيا خديا، كيا خديا.